السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد الوصفه ديال السعال الجاف الكحه اللي ما خلى بنادم ما دار. بالنسبه لهاد الوصفه اشنو فيها معلقه ديال زيت العود، فيها الثومه، فيها العسل، فيها الحامض، فيها البصله، فيها الليمون. هاد الوصفه راه مجربه وفعاله. كناخذوا ليمونه كنعصروها في العصاره ليمونه، من بعد كناخذوا نص حامضه حتى هي كنعصروها. وهاد الوصفه راه ما كتخليش الكحه او السعال او الناس اللي عندهم الضيقه، يعني اللي كيديروا الرابوز، راه زوينه الا تبعوا هاد الوصفه، راه زوينه ليهم بزاف بزاف، خصوصا الوليدات الصغار. كناخذوا بصله كنحكوها هي والثومه. احنا كنعرفوا البصله والثومه بانهم انتيبيوتيك طبيعي وما عندهم حتى شي اثار يعني خايبه على الذات ديالنا، بالعكس هما كيطلعوا لنا المناعه وزوينه بزاف. هاد الوصفه انا جربتها لعائلتي ولوليداتي والاصدقاء دياولي. انا كنجيب لكم وصفات اللي مجربه واللي كنجربها انا شخصيا. كنتمنى تجربوها خصوصا في هاد نزلات البرد اللي الناس ما خلاو ما جربوا على هاد الكحه وعلى هاد الرواح وعلى هاد الزكام اللي كاين. وهاد الوصفه الا تبعتوها راه غترحموا والديا عليها. كناخذوا واحد 2 ضروس ديال الثومه او ضرس ديال الثومه وكنحكوهم مع البصله. من بعد كناخذوا هذاك الحامض والليمون اللي عصرنا قبل، كنخلطوها مع هاد البصله والثومه. الا ما كيقدرش بنادم على ريحه الثومه يقدر يستغنى على الثومه ويخلي غير البصله، ماشي مشكل. كناخذوا العسل ديال الليمون، انا كنفضل العسل ديال الليمون. الا ما عندكمش ماشي مشكل، تقدروا ديروا عسل عادي او عسل الكاليبتوس. باش كنعطي هاد الوصفه حتى للوليدات. من بعد كنخلطوا معها حتى زيت العود، اما معلقه او 2 معالق ديال زيت العود حتى هما باش كيرطب لينا هاد الحلق ديالنا. وكنخليوها واحد ساعه او نص ساعه مرقده، ومن بعد كنصفيوها. كتولي على شكل سيرو. ومني كتبغي تشربيها تقدري تسخنيها شويه او تخليها هكاك، المهم ما تكونش بارده بزاف، ونقدر نحتفظوا بها حتى في الثلاجه. من بعد ملي كنخرجوها من الثلاجه ضروري ندفيوها واحد شويه باش نشربوها. هاد الوصفه راه مجربه، كنتمنى تجربوها وتعطيها لوليداتكم خصوصا في هاد البرد وهاد نزلات البرد اللي قاسيه. كنتمنى تجربوها، راه زوينه زوينه زوينه. بالنسبه للوليدات كنعطيه معلقه صغيره، وبالنسبه للناس الكبار كنعطيهم معلقه كبيره. وكنفضل احسن بالليل، هاد الوصفه من احسن تاخذوها بالليل لانها زوينه وكتحيد الكحه. ونتمنى تجربوها وتصيفطوا لي في كومونتير.